عليكم، نتمنى تكونوا على خير. شكرا على الدعم ديالكم ليا، وما تنساوش الناس جداد اللي غادي يشوفوا اول مره القناه ديالي يشتركوا معايا ويضغطوا على زر الجرس باش دائما يوصلهم الجديد ديالي ان شاء الله. وكنتمنى كاع الوصفات اللي كنحط لكم في القناه ينالوا الاعجاب ديالكم. المهم اليوم غادي نديرو واحد التحليه اللي سهله وبسيطه وفي نفس الوقت راه بنينه بنات ورائعه، ما غاديش توليو تستغناو عليها. المهم غادي نحتاجو فلون ديال الشكلاط، هذا ديال 4 الناس. كاين البنات هذا بلا سكر، كاين اللي فيه السكر اصلا من الاول، تقدروا تاخذوه حتى هو، غير خذوا ديال 4 اشخاص. صافي، هاد الفلو غادي يكونوا فيه 2 طبقات. غادي نبداو ان شاء الله بالطبقه الاولى ديال الفلون ديال الشكلاط. غادي نحتاج واحد فلو، صافي غادي ناخذ شي اناء فاش شي حاجه فاش غادي نطيبو. صافي غادي نفرغ هاد الساشيه ديال الفلو، غنضيف عليها كما قلت لكم حيت هذا بدون سكر، غندير 3 ملاعق صغيره من سكر حبيبات، سكر سنيده. صافي 3 المعالق صغار. وانتم على حساب واش كتبغيو السكر بزاف او لا ما كتبغيوش غتضيفوا على حساب نتوما شنو كتبغيو. صافي غادي نمزجهم مزيان مع بعضياتهم، وغادي نفرغ عليهم نصف لتر من الحليب. صافي وانا كنمزج. غتمزجوهم مزيان البنات باش دوك الحبيبات ما يتكونولناش واحد الحبيبات. صافي سمحوا لي على الازعاج. صافي بهذا الشكل. دابا غادي نديرو فوق النار مهيله دائما مع التحراك، غنبقى نحرك حتى كنشوفو صافي بغى تيغلى لينا الحليب ديالنا مع الفلو. والبنات الا بغيتوه يجيكم عاقد بزاف غادي تضيفوا ليه واحد المعلقه صغيره ديال النشا اولا دقيق الذره. صافي غادي نوضعو دابا على النار كما قلت لكم ونرجعو نتلاقاو دابا. صافي ها هو البنات راه غلا لينا الحليب مع فلو. غنضيف عليها البنات بسكوي اي نوع نتوما كتفضلوا. المهم هذا راكم عارفينه لي 2 دراهم، هذا اللي غادي نضيف عليه. والبنان، واحد البنانه غادي نضيفها الفرن، وحده غنحتفظ بها حتى نقول لكم بلاش غادي نحتاجها. غادي نبداو بسم الله. غادي ناخذ البسكوي، غادي نقردو بهذه الطريقه. صافي غادي نكمل هذه الكميه اللي عندي كامله. غنضيف عليها
واحد الموزه، بنانه. صافي بهذه الطريقه هذه كما قلت لكم غنحتفظ بها حتى نقول لكم ليش غادي نحتاجها. ودابا البنات غادي نطحن هادشي كامل مع الفلو ديالنا. نتوما البنات اللي ما عندوش هاد الميكسور يدير في مولينيكس، ولكن غادي تخليوه حتى كيبرد شي شويه، راكم عارفين باش ما يشقق لكمش الكاس ديال مولينيكس. انا هذا صافي ما تيوقع ليه والو، واخا تكون حاجه سخونه. صافي غادي نطحن هادشي كامل اللي عندي، هاد المكونات اللي درت راه كتجي البنات بنينه ورائعه. وها نتوما شفتوا راه بمقادير بسيطه. غادي نطحن وغادي نرجع معكم باش ما ندير لكمش الازعاج. صافي دابا ها هو دايا واجد. كنجيب واحد الكؤوس بحال هكايا، كل واحد واللي متوفر عنده. غادي نفرغ فيه واحد، كل واحد غنفرغ فيه واحد الكميه حتى النصف. دغيا البنات كيجمل. صافي بهاد الطريقه ملأت كل واحد غير النصف. وغادي نجيب هذيك الموزه اللي كنت احتفظت معكم، غادي نقطعها بحال هذا الشكل، شكل دوائر. صافي بهذا الشكل. وغادي نضيفهم كل كأس غادي ندير فيه واحد 4 الحبات ولا 5. المهم غادي نقسمهم على هاد الكؤوس، راه كيجيو رائعين. ملي كيكون الواحد كياكل فهاد التحليه راه تيلقى دائما مفاجآت. صافي بهذا الشكل. دابا غادي نديرهم في الثلاجه حتى كيبردوا. غادي ندير بحال ضغطت عليهم شويه باش يدخلوا، حيت خاصك تكوني سريعه في هاد التحليه حيت دغيا كتجمد. صافي دابا غنديرهم في الثلاجه حتى كيبردوا، وغادي نصاوب معكم الطبقه الثانيه. ودابا غادي نمروا للطبقه الثانيه. غادي نحتاجو فيها فلو عادي البنات، فلو عادي راكم عارفين هذا، ونص ديال الحليب. وهاد الكيكه راه معروفه ديال 2 دراهم. واللي مصاوبه البنات شي كيك ديال الشوكولاط في الدار يقدروا يعوضوا، ما يديرش هادي ويدير داك الكيك اللي عنده. دابا صافي عادي، وسكر حبيبات سنيده. غادي نفرغ هاد الكيس ديال الفلو، غنضيف عليه 3 المعالق صغار
ديال السكر حبيبات سنيده، 3 المعالق صغار. صافي غنحركهم مزيان حتى كيمتزجوا لينا، وغادي نديرهم فوق النار حتى كيفيض لينا الحليب، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. صافي ها هو الحليب ديالنا فاض. دابا غنضيفو على الفلون الاول اللي صايبت بعدا. هذا ديرها بسيط. صافي هانتوما البنات كما كتشوفوا راه ساهل وبسيط. ودابا غادي ناخذ ديك الكيكه اللي درت معكم، غنبقى نفرتتها بحال هكذايا. صافي راه كتجي رائعه البنات، غير جربوها، بسيطه وسهله في نفس الوقت، ولكن راه رائعه في المذاق. صافي كنقسم لهم هاد الكيك هذا بالتساوي. ودائما نتوما راكم كديروا على حساب الكميه اللي غادي تكفيكم. صافي وهذا هو الشكل النهائي ديالو البنات. هانتوما شفتوا كي كيجي. صافي غنديرو دابا في الثلاجه حتى يبرد لينا الطبقه الثانيه، وغنرجع معكم للشكل النهائي ان شاء الله. ودابا البنات غادي نصايبو ان شاء الله الكوفر. راه كيجي حتى هو رائع بواحد الطريقه بسيطه مع بعض النصائح. المهم دابا نحتاجو اولا 2 معالق ديال السكر حبيبات سنيده ما عمرينش، وغنضيف ليهم واحد 3 ديال البيضات. بالنسبه للبنات اللي كيبغي الكوفر لين يعني بحال السفنج ولا مهم يكون رطب، غتستغناو على البيض ما غاديش تضيفوه. واللي تيبغيه بديك القرمشه تيكون مقرمش غادي تضيفوا ليه 3 ديال البيضات. انا دابا غادي ندير الكوفر اللي تيكون مقرمش ان شاء الله. غادي نضربوا هاد البيضات مع السكر. انا نجيب له شي طراب حسن. صافي كنطربهم مزيان حتى كيندمجوا مع بعضياتهم. غنضيف عليهم واحد الساشي ديال الفاني، هذا من الوزن ديالو 7.5 غرام. وغادي نضيف واحد ملعقه كبيره من الزبده، حتى هي الا كنتو باغيين ديروا اللي تيكون الكوفر اللي تيكون لين بلا ما تضيفوها، يعني البيض والزبده الا بغيتو يجيكم هو رطب بلا ما تضيفوهم. صافي انا غادي نمزج هادشي كامل حتى كتذوب ليا الزبده. غنضيف دابا شويه ديال الملحه، نص معلقه صغيره ما كاملاش. صافي انا مزجتهم مزيان البنات. دابا غادي نضيف
كاس ديال الحليب ديال العنبه من بعد ما طربت العناصر الاولى، كاس وربع ولا ربع لتر ديال الحليب البنات. وهنا عبرت 100 غرام ديال الدقيق، ولكن غادي نعبرو معكم بالكاس ديال العنبه. كاس من الدقيق الابيض فورس. صافي غادي نمزجهم مزيان البنات حتى ما كيبقاوش عندي دوك الحبيبات ديال الدقيق، وغنضيف عليهم واحد خميره الحلويات اولا باكين باودر في الاخير. وصافي البنات غادي نمزج الكل وغادي نخليها ترتاح غير واحد 2 دقائق. صافي دابا كنجيبو آلة البانيني صافي وكنفرغو مقدار اللي كيعمر لينا. هاد الآلة غنزيد شويه حيت ما خصش يبانو هاد المربعات. صافي وكنسد عليها وتنخليهم حتى كيطيب. صافي هذا هو الشكل النهائي البنات ديال لي كوفر ديالنا. كنتمنى يعجبوكم، راه زينتهم غير بالشوكولات. صافي والتزيين كيبقى اختياري، نتوما غتزينوه باي حاجه، بسكر كلاصي، بلي فخوي، غير بالعسل، المهم نتوما لكم الاختيار. وهذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالتنا من بعد ما بردات. هانتوما كتشوفوا كي كتجي، راه كتجي رائعه لا في المنظر ولا في المذاق. المهم التزيين ما كنش حاضر ليا شي حاجه باش غادي نزينها. صافي خديت غير شويه ديال الشعريات الشوكولات سوداء، صافي غادي ندردرها عادي بحال هكذايا. صافي بهذا الشكل البنات، وبصحه وراحه.